السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هاد la vidéo ديالي اليوم. كما شفتوا البنات، اليوم النهار الثاني في رمضان ان شاء الله يا ربي. كما قلت لكم البنات، رمضان تبارك الله شهر طويل، ارى الواحد ما يتفنن ويصايب كل نهار، بنادم يصايب حاجه، نهار les quiches، نهار بسيطلات، نهار محنشات، يعني الايام الله طويلة. مع هاد الغلا يلاه نقدروا نديروا حاجة في النهار والله العظيم. كما شفتوا معايا البنات، مع انا عيانه الله ينجيكم، والله ما بقيت نقد نعجن ديك العجينة ديال البيتزا، كنشري غير les quiches. بحال ما كتشوفوا هما les quiches ديالنا، انا درت فيهم la sauce ديال المطيشه. عندي هنا البنات كفيته ديالنا كما كتشوفوا مسوطيه، راه كلشي كيعرف يسوطي كفته ومليحه وبزار وسكنجبير والقزبر ومعدنوس ومليحه والزيت. صافي البنات، وعندنا الزيتون ديالنا، وعندنا هنا البنات الفرماج. خديت انا هاد ال paquet هكا محكوكه، هاد الفرماج موتزاريلا، خديت هاد ال paquet. صافي البنات، دابا غادي نعمر les quiches ديالنايا، نعمر les quiches ديالنا بحال ما هكا بكفيته، وندير عليهم الزيتون وندير عليهم الفرماج موتزاريلا، وندخل les quiches ديالنا للفران حتى يطيبوا. غير بما يذوب داك الفرماج ديالنا ونرجع معكم. كما شفتوا معايا، وهذا هو الفطور ديال اليوم، وخليكم معايا، انا دائما معكم. بما نسالي هادشي ونرجع معكم البنات. صافي البنات، كما كتشوفوا معايا دابا انا كندير الموتزاريلا ديالنا، هانتوما كتشوفوا البنات، وغنجيب الزيتون مع هاد les quiches الصغيورين عامرين بزاف. غنجيب الزيتون ونحطو فوق هاد الموتزاريلا باش ملي ندخلوه للفران غادي يذوب يلصق لينا الزيتون ديالنا. صافي البنات، كما كتشوفوا معايا دابا انا غادي نجيب الزيتون ونبدا نحط شوية الزيتون من فوق هاد الجوب الموتزاريلا، ونخليكم معايا، انا دائما معاكم. ندخل هادشي للفران ونخرجو ونرجع معاكم. صافي البنات، كما شفتوا معايا الله اكبر كبير، ها هو المغرب كيودن، ها هو الفطور ديالنا ديال اليوم، هما les quiches ديالنا البنات. هانتوما كتشوفوا les quiches ديالنا عامرين بالكفته والزيتون والفرماج. حتى نتوما البنات اللي كنشيط لكم البارح كتسخنوا، شاط لينا هاد البريوات والسيكار وديك الاكلة اللذيذة، شاطت لينا من البارح حتى هي سخنتها. صافي البنات، هذه الشباكيه ديالنا كما كتشوفوا، البيض ديالنا، التمر ديالنا، هذه الحريره ديالنا البنات، هانتوما كتشوفوا. صافي البنات، والخاتم ديالها هو العصير، هانتوما كتشوفوا العصير ديالنا. وهذا هو الفطور ديالنا البنات المتواضع، وبسلام عليكم حتى شي فيديو اخر ان شاء الله.